هجيني. احنا الهجيني. ما تشوف علي ضايق يا قلبي. شابي. تبي هجيني؟ لا ما ابي هجين، شو ابي بهجين؟ ابي حمام. حمام. ايه هذا اللي عزم. ابي هذا اللي عزمني يقول تعالوا اسوي لكم كبسة حمام، تقول ترفضوا ليش؟ ليش ترفضوا ليش؟ يصرفوا. انا بنكلف على الرجال. ما هو لا هو كسرنا بخاطر الحين يوم رفضناه. لا ما كسرنا بخاطر. هلا كسرنا بخاطر يا اخي المفروض. وانت من عزمك تقول له تم، استح يا اخي انت. يا اخي ايش؟ هو عزم، من قال هو عزم؟ لا هو ما يعزم الا من المحبة يا اخي، تقول له لا. صح. لا لا. صح. والله. صح. ليش تقول لا؟ ليش تكسر خاطره يا اخي؟ هو معزم يا اخي، يقول له ابشر يا عيوني، ابشر باللي حضر، ابشر باللي يقول لك قصص، ابشر باللي ياكل عندك، ابشر. اما أبشر لك يا عيوني. عز الله تم، اما بسس لا. لا لا. أما لا لك كل شيء تحت كل شيء الشعب. يقول له كلمة الحين. انا عندي راي. تحسفنا. ها. تبي نكلمه؟ إيه، قلت تحسفنا. قل لنا قصة واهم شيء نضحك. يلا بسم الله، عندك قصة؟ إيه عندي قصة. يلا جاهز ابو صالح؟ جاهز. بشرط ان نضحك من قلب. اذا ما ضحكنا. ايه ايه. اذا ما ضحكنا ترى والله ما اكلمه. خلاص تم. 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 اكيد. اكيدين. عندك ولا لا؟ إيه، لا عندي. شوف عندي. اذا ما ضحكنا انت إيه. تجيب الحمام. وش الكلام هذا؟ خلينا نقول قصة. انا عندي قصة ما يلا ما تم. عندي قصة. تم؟ يعني قصة. اوه يا ضيقه ما اقدر اقول قصة. خلاص ما نبي الحمام. قلة. يلا. ما اخاف اقول قصة ما اضحكون. طيب اقترح لك شيء، صح انك كررته ودبلت كبودنا به، بس كل ما قلته والله اني اضحك. وش؟ اليوم يقول لك الرجال طق المكيف. يا اخي كذا تضحك وتفشل. لا تفشل. كله. والله تفشل. تضحك وتفشل. مرة تفشل حر. هذا ابو صالح. هذه واقعية ترى السالفة. هذه واقعية والله. يعني بدون كذب. لا واقعية واقعية. والله العظيم، والله العظيم رب البيت انه جرتي والله. صدق والله. اي والله صدق صدق صارت. هذه طويل العمر. قال 20 مرة بس انا ما امل منه. هذه طويل العمر. موقف هو. اي. هذه طول العمر ببيتنا قدامنا جيراننا ودائما تساير 24 ساعة، هم عندنا احنا عندهم ابد، عندنا عائلة واحدة. الوكاد سوى عزيمة اخوهم الكبير، اخوانه الثانيين بعضهم اللي بدوام منشغل وهذا ما هو بحايل وهذا. ايه. قلنا نجي نعاونه. ايه. وترى هلا الوقت باخر الصيف. حلو. باخر الصيف يعني بالليل حر يعني. إيه. شوي. بالليل حكى اليوم صار دفى شوي حر. ايه. فنقهوي وهذا يوم جت يمكن عقبه قبل العشاء بشوي. إيه. قال انا مرتبش. تشتغل. ايه عنده ضيوف بعد ما هم من حايل، من برا حايل. ايه. ايوه. قال علي طقه مكيف. طقه مكيف وشو؟ ما بدون وانا بس البس نعول وانا اطلع بالشارع. طبعا المكيفات الاولات اللي هاللون. ايه. وانا اخذ النعل الله يكرمه وانا اضرب. انا والله العظيم والله انها جرت يا ابو صالحين والله. ايه وانا اضرب واضرب الضيوف داخل. شوي الضيوف ما ادري وش اللي يجيها بطه. والله اني حمى حيلي اضرب اني متحمس. طاع طاع طاع. ايه ويمكن الضربة الظاهر الرابعة او الخامسة ترى حمى حيلي واضرب بالنعله. بالنعله. معك نعله بالشارع. بالشارع واضرب اضرب الكيف ما ادري الا هو اخوها الكبير الله يذكره بالخير الا جاي قال هنا يركض ما يدري وش السالفة. ويركض يمي وانا اضرب يركض يمي يركض ما ادري ايش السالفة. انا خلاص يجي من راسي قال ايش تسوي؟ قلت اطق مكيف. ويبيك تطلع المكيف كل طقه مكيف. يراعي قال والله ما ادري ايش اسوي. انا انتم تبي تطق المكيف. انا ما قال انا مركض يعني شغله مكيف. يعني ما فهم، هي اصلا ما فهم، بس انا ما افهم يعني وقتها كان عندي من الحين وانت ما تفهم. وتقول انا ذكي. والله اني ذكي يعني اول ما من اكذبك اول غبي اخر كلمة ولا والله لا الحين لا الحين على مستواك الاول. لا ان شاء الله تحسن.